اللي يحب النبي يصلي عليه. دلوقتي يا ولاد انا خارجه انا وجوزي وابراهيم ابني رايحين كده نجيبوا شويه حاجات، فقلت نتمكيش قدامكم هنوريكم المكياج اللي انا بنحطه وانا نازله عامل ازاي. اول حاجه يا حبايبي بنجيب الماسك، الماسك ده ماسك الشوفان، ماسك الشوفان ده جميل يخليكي زي اللبن كده وشك، مش مساله بقى ان انت تروحي تحطي اي حاجه كده وخلاص، لا ماسك ماسك الشوفان دي هو ده اهم حاجه اهو، تتهني كده اهو بصوا اهو، مش تروحي تتهني نفسك اسمها دي كريم اساس، كريم الاساس عمره ما هيغير بشرتك ولا يخليها حلوه زي دي، كريم الاساس يا دوبك تطلعي بره يلم تراب الشرح كله يخليكي زرقاء زي قاعد حلو، انما دي يخليكي لبنيه كده وجميله تحطي منه كده اهو، وتسيبيه مثلا زي خمس دقايق وتفرقيه. انا هفرقه دلوقتي قدامكم بلباس ايه؟ جوزي. بصوا لباس جوزي وهو صغير، اول ما ولدت ابراهيم حماد انصهرت قالت لي الواد شبه ابوه بالظبط، خد اللباس بتاع جوزي بتاع جوزك ده ولفي فيه الواد ابراهيم، خط اللباس لقيت جوزي كان ظارف فيه وهو صغير ما كانش غسله وريحته صنة رمي رمي غير بتاع جوزي ده، ريحه صنة ترمي تعمي كده صنة نطني نطني صنة من اللي هي مشيشه، قال جوزي قال جوزي اهي انا ناخد لباس ابويا نلفه فيه مش لباس جوزي، بلا جوزي بلا نيله ده انا لباس ابويا عسل نحب ابويا ابويا فارس همام، وتحطوا بقى يا ولاد اهو يا ولاد شفتوا تكملوا كده اهو اهو، ولا كريم قصاص ولا غار اهو زي اللبن اهو، شايفين يا ولاد سيدي ينفرح امي راح عامل ايه تف في طبق، وراحت امي دهنه وشي بقت بدر منور العريس شاف امي انسرق من كتر حلاوتي اهو، تمسحوا بقى ايه بعدها بخمس دقايق كده تجيبي اي لباس ريحه صنه من عندك وتمسحي اهو اي صنونه وتمسحي اهو، تبقي زي البدر زي القمر ملاك، وهوريكم دلوقتي هنتمكيج ازاي وهنعمل ايه بالظبط، وبشوفوني بقى وقولوا ملكه جمال هندوس اهو، هنعمل ايه تاني يا ولاد؟ هنجيب الان اول حاجه يا ولاد نحب نضيع فيها كل الوقت هو رسم العين، اهم حاجه رسم العين اهو، تاخدي عينيكي كده وتسحبي لبره، محدش بقى يقول لك ايه بلاش الشنطه تكون كبيره وكده، لا ده انت تكبري براحتك، ده انت تكبري وتوسعي براحتك، ليه بقى؟ العين لو ما كانتش كبيره زي عين البقر ما تبقاش حلوه، يقول لك قال ايه عين العينين الضيقه، العينين الضيقه عين واحده حساده، اي واحده عينيها ضيقه يقول لك ده عينيها حساده، طب واحنا ليه نطلعها على نفسنا سمعه؟ ما انت تكبري ما تخليش حد يوقفك، تفضلي تسحبي لبره كده تسحبي كده اهو، تخليها زي زلمة الفيل كده اهو، تبقى عينيك جاتحة كده جاتحة اللي تبصي له البصة تشرخيه تقسميه تكتمي رقبته اهو، ما يهمكيش حاجة اهو، اللي يبص لك بصة بص له بصتين كده بعينيك تكبري اهو اهو، لازم الشرطة دي يا ولاد توصل لحد هنا اهو، إن ما كانتش يا ولاد الشرطة دي توصل لحد المخ والعقل هنا مش هتبقى حلوة، لازم توصل للعقل عشان كده تبقى مطمئنة، أي حد هيشوفك نظرة عينيك هتوصل في مخه تخرجه تبرشمي له مخه اعميه اهو اهو اهو، ما تخليش حاجه توقفك حط، يقولوا لك لا بلاش كفايه يقولوا لهم لا وحط ماما، والحواجب بقى يا ولاد الحواجب بقى بدل ما تخسري كحلي وتقعدي تليطي في حواجبك، لا التطو عارفينه التطو دي بثلاث اصابع، تجيب التطوهايه كده وتحطيها اهو، تبي ملكة جمال ملكة جمال زمانك ام الله، هنوريكم انا يا ولاد ده التطو دي مفيش ارخص منه، تجيبي التطو وتحطيه تبي قمر كده بدر منور بعض اهو يا ولاد، بصوا تبقوا زي البدر كده اهو، خسرت انا حاجه اهو ما خسرتش حاجه، وتبقوا جمال وتعرضي حواجبك يقول لك قال ايه الحواجب الكبيره دي مش حلوه مش حلوه تاي، حطوا بيضحكوا عليكم ويقول لكم مش حلوه من هنا وهم يروحوا يحطوا ويكبروا حواجبكم، الحاجب يبقى قد المخرطه قد كده لا لازم كده اهو، شفتوا اهو تبقي جميله كده ومشرشمه، اما بقى بالنسبه للحكايه الثانيه اللي بيقول لك حطي مسكره، مسكره تاي تاخدي الرمش كده اهو، بصي تاخدي الرمش وتطلعي بالفوق اهو اهو، ده رمش ولا مش رمش اهو، لا مسكره ولا غير اهو، رمشك يبقى طويل كده وحكايه اهو، ده رموش ولا مش رموش افهموا، الناس هتوديكوا في ضهري اهو اهو، والكوافيرات عاملين نفسهم ايه الواحده من دول تبقى قاعده على الكرسي بتفس والله، وتقول لك قال ايه لا تعال ما كيجي وراتب لك رموش، رموش احنا بتوع رموش اهو اهو، وبابسط التكاليف اهو اهو عصر امال ايه، لازم كده نجيب واحد تاني يا ولاد، قلم كحلي قلم كحلي ماشي، حط شويه كحلي في عينيك عشان تبقى غندوره كده،
وتسحبي لبره ده للعصفور كده، ده العصفور مشكشك كده اهو اهو، هتحطي حبه كحل كمان كده اهو. زمان امي كانت بتتكحل بتراب الفرن، تجيب تراب الفرن وتفضل تليط فيه وتضعك والله الحجر الطوب دي، بودره الخدود كانت من حجر الطوب دي اهو دي، وابويا بيغسل بسنان يدبه كده ويعملوا بودره ويتك غسيل في سنانه سن طبيعه البطول كده من الطين الاحمر وتبقى بيضه وجميله كده. انا نعمل كده زي برضه امي، كان يبقى كعبها طول النهار قاعده قدام الجاموسه عماله تحلف في الجاموسه، والجله جايه في رجلها مخليه رجلها خضره كده من الجله نتني، تقعد بقلب الطوب دي في كعب رجليها، تخلي كعب رجليها حكايه، الكعب يا ولاد يبقى حكايه وجد كده زي الشمعه تفضل تشطف فيه، وابويا ركب بيغسل رجلي بيه. امال ايه يا ولاد، لازم كل حاجه نستغلوها صح، مش نتعبوا نفسنا ونسمعوا كلام الناس، لا انت تبدعي كده تبدعي كده من بيتك ومن نفسك كده اهو. حجر الطوب دي تجيب الفرشه وتمشيها عليه كده اهو كده، وتاخده وتدهن اهو. حمره دي ولا مش حمره؟ اهي حمره جميله جميله اهي اهي، تجيبي كده وتدعقي اهو، هتدي بدر منور اهو اهو من حجر الطوب اهو اهو. كوافير ايه ومكياج ايه وخسران فلوس ايه؟ ولا حاجه خالص اهو، رجبت مصديه تدعقي كده، الجشف كله ينزل اهو اهو. انا صاحبتي صباح المصننه بتعمل كده، وتلم الوبره اللي بتنزل وتحمصها في الفرن تبقى بن، يا حرامي كوبايه البن تبقى تضرب في النافوخ. امال يا ولاد لازم تبقوا شاطرين وتعرفوا انتوا بتعملوا ايه، مش مساله ان انتوا تتمكيشوا كده وخلاص. فكده يا ولاد البشره تبقى جميله وموريده ازاي، اخف مكياج واحلى مكياج. امال ايه لازم كده، انتوا عارفين يا ولاد شعري دي سر جماله ايه؟ سر جماله يا ولاد ان اني وانا صغيره امي كانت بتحط لي حنه، مش حنه عاديه، عندنا واحده اسمها الخاله جردوبه ام جلوط تخين. ام جلوط تخين ديت مش مشهوره بحاجه، جلوطها التخين الجلوط كبير تخن كده، جلوطها اسود فحم، فكانوا ياخدوه هي بتبيع اصلا بتبيعه بتبيع الجلوط مش عارفه ده بكام كده. فست اشتريته لامي ينفرحها، وامي راحت حطها على شعرها، شعرها نزل لحد ظهرها بقى شعر كده كوار كده. جردوبه ام جلوط تخين دي عليها جلوط لحد دلوقتي، انا يوم فرحي خدت جلوط من جلوط جردوجه من جلوط تخين دي، جوزي شافني نهار بقى يجري ينقر ويجري زي العبيط مش مصدق نفسه، شعري جد كده جد كده وناعم زي الحرير كده، والبلسمي والهواء يخش فيه ولا الريحه؟ ما عندكمش فكره في الريحه يا فراني. الوليه ديت عندها 75 سنه لسه عايشه من زمان قوي، زي يا ولاد ظهرها زي ظهر الجاموسه، الظهر عريض كده وهي معلقه على الجلاط، جلط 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 معلقه ماشيين على ظهرها. اللي يطلب منها ويقول لها حبيبتي دخلتها بكره تجيب الجلط تبيته في صفيحه ميه بسمنه يخمر يبقى كده وتليط في الشعر، وام العروسه تدعك ويدعكوا جسم العروسه، العريس بقى يشم ريحه العروسه يلاقيها ملبلبه كده وجميله. لازم كده لازم، ان ما كانش الجلوط التخين بتاع جردوجه ده ما تبقاش العروسه عروسه. امال ايه لازم كده، لازم تعملوا كده. وبالنسبه للعدسات يا ولاد، انتوا بتقولوا دلوقتي العدسات ومش العدسات، العدسه دي بتبوظ العين، انا هنعمل لكم عدسه خفيفه وما بوسع عينيكم زي ما تحبي، عزاها زرقاء ماشي، عزاها خضراء ماشي، بس انا بنقول خضراء يعني اهو. بصوا عدسه دي ولا مش عدسه، وتبقى عينيكي خضراء ولا الاجانب حتى اجنبيه روميه فيوميه سعوديه تركيه اهو، ومن غير تكلفه تبص كده يا خرابي يشوفوكي من بعيد قد ايه وتبقي ماشيه اني اجنبيه كده كده كله دلوقتي مركبه. انا بقى قررت نركبها من هنا ورايح اهو، ومحدش احسن من حد، وفي دقيقه ولا يهمك تعملي كده تمشي مسبله عينيكي كده لتحت، ولا حد هيكتشفك وهيقولوا عليكي اجنبيه روميه تركيه فيوميه سعوديه سودانيه اهو. جميل اهو، ايه رايكم؟ ولا ولا اي حاجه، ولا عينيكي توجعك ولا اي حاجه، وتسبلي وتوجعي الطير من على الشجر، ولو الطير ما وجعش ونظرتك ما اثرتش فيه جيبي شبشب منطسيخ خرم وانزلي على دماغه وقطعيه. امال ايه؟ واحنا قليلين ولا ايه؟ اهو تبقي كده بسامه كده بسامه اهو بسامه، لو عايزه نغزه تاني تعملي كده تخرمي خدك كده تفضلي تخرمي كده كده كده، تسخني المعلقه، عارفه المعلقه اللي بتاكلي بيها الرز تسخنيها على النار وتدخليها في لحمك كده تسيحيه، ما تطلعيش المعلقه غير لما تحسي ان المعلقه دخلت لجوه وخرمت وحسيتي بسنانك من جوه تروح على خد الطاني كده تخرمي خرمين اهو كده. تضحكي تلاقي نظرتك بسامه وضحكتك بسامه اهو ابسط من كده مفيش يا ولاد، ولا عمليات تجميل ولا اي حاجه. ودلوقتي بقى يا ولاد هنعمله ايه تاني؟ الروج، الروج دي ياما يا ولاد ناس حطت روج بينك
ورش برتقاني ورش بامبي ورش مش عارفه تنضم ايه، وحطوا جميع الالوان، مفيش غير لون واحد بس بيسيب اثر في الرجاله ويخافوا منه. الراجل يحترم كده يتخرج منك. اللون اللي هو اللي انتوا غايبين عنه ونسيتوه يا ولاد، اللون اللي هو اللون الاسود، الاسود الطينه، تطيني يوم وتسودي مكتوب، هتحط له احمر والله ما هيحب وهيبص لغايب، هو الاسود دي تحط الاسود وتبشمه وتعملي كده يشوفك يتخرع، يتسرع شعره شيء، شعر دماغه دي هيطقطق ويبقى زي القرايه كده متخرع اهو. الراجل الاسود الاسود يا ناس، الراجل الاسود لازم هو دي اهو يا ولاد، هو الرشد دي. بنقول لكم بقى هنشيل العدسات، العدسات دي بنحطها وانا خارجه بس، لكن وانا معاكم هنا لا اهو. احنا اهل بعضينا كده فمش مشكله بقى اهو، نشيلها كده اهو ماشي اهو. بصوا بقى دي الريحه جميله عين عليا، مجروش نقل جميل. يا خرام تطيني مكتوب وتحضريه بحبر، هو دي اهو اهو. تبقى اسنانك سودا كده، تتهري اسنانك بالمره، تليطي اسنانك من جوه بحته فحم وتبي عسل، ولسانك تتهنيه بوهي، اللسان دي تجيبيه من جوه تتهنيه بوهي، اي شويه بوهي فاضلين من عندك تتهني لسانك وتتجني عليه كده، قولي له اه رايك ايه رايك يا حبيبي ايه رايك، هيبص كده يقول بسم الله الرحمن الرحيم بدر تنور سبحان من صور الملائكه. لازم تعملوا كده يا ولاد. جيني يا ولاد للضوافر، الضوافر دي اهم حاجه، الست اللي ملهاش ضوافر وحوافر ما تبقاش ست اهو، لازم كده لازم الضوافر. اي حته ورقه بقى، مش بنروح نشتري انا عيله ضوافر ولا كلام من دي، اي حته ورقه نلزقها نبصها على قد ايدي كده، ورقه مليانه ليها لازق اللي بيعملوا بيها الحاجات كده والزينه والحاجات دي، تيجي بيها وتزيني نفسك، ولا حد هيقدر عليك، والله ما حد هيقدر عليك في البلد، والكل هيبقى فرحان بك ويقول ايه الوريه اللي ضوافرها جميله دي، تبقي جميل. والالوان اللي انت عايزاها، عايزاها اخضر ماشي، عايزاها اصفر ماشي، عايزاها احمر ماشي، تلوني زي ما انت عايزه اهي. الضوافر دي اهم حاجه، اهم حاجه. ست لو ما جاتش ليها ضوافر يبقى ملهاش اي حاجه خالص اهو، لازم الضوافر اهي. ايه رايكم يا ولاد اهي ضوافر اهو، تحب تطلعي حاجه من مناخيرك تشك ضفرك وتطلعيها تبرميها وتاكليها ملايك براقه وجميله عليها برقه اهو اهو. ويا سلام بقى يا سلام وانت كده بتشخ في الحمام كده وبتغسلي لما يتحشي خارج كده، يا خرابي يا خرابي يبقوا حكايه، وتطلعي تجلي بدل جوزك بقى وتعمل له محشي، تاخدي خلطه المحشي كده وتحطي في الكرنبايه وتلف وهو ياكل ويقول يا سلام. امال ايه، لازم كده لازم تعملوا الحكايه دي. ولا الفاسيه يا اولاد، لما تجيبوا بخار الفاسيه كده تجيبيه من ورا كده وتلمطي فيه ايديك كده وتعوصي وتشيب تشم وتكعور الدخان كده وتبلبلي وتاخدي على صدرك كده دخان الفيسه وضافر، تبقى ملهلسه كده وجميله. ولو جوزك زعلك تهبشيه، تجيبي عينيه من جوه القرنيه دي تفرقيها كده، تمششيها كده في الارض كده تمسحي بيها البلاط. امال ايه اهو، ضوافر دي ولا مش ضوافر اهو، في دقيقه الوحده تبقى بتبرق كده، ولا انكيش تعملي اي حاجه مجهده ولا متعبه اهو، بيخربشوا وجمال وتحكي كده زي القطه، تخربشي زي القطه اهو، احلى مكياج واخف مكياج والدنيا تبقى جميله معاك اهو اهو. لسه بقى هنصفف شعري ونعمله، لان انا مش محجبه يا ولاد، بنطلع بايه بشعري كده بس، للبنات اللي هم بيقولوا ايه بنحبوا نلف طرحه ولا كده، نلف لكم بقى طرحه نجربوها كده معاكم ونشوف شكلي هيبقى فيها ايه، هنوريكم دلوقتي. انا ما بحبش الضوافر، انا مش عارفه ضوافر، انا ما بركبش ضوافر اهي اهي، بلا ضوافر بلا بتاع، انا مش بتاع الضوافر، انا بنتكلم على الناس اللي هي بتركب ضوافر، هي حره بقى تركب براحتها، انما انا واحده ما بركبش ضوافر اهو، انا مركبه ضوافر في رجليا بس، نحب بقى ضوافر رجليا تبقى طويله نملاها خالص اهي كده. بصوا يا ولاد اهي الطرحه، بصوا اهي الطرحه تتاخد كده اهي، تاخديها كده اهو وتعبديها عمده، مش عارفه يا اخي شفتها في النت بيعملوها فظيعه قوي، الشرشبه يعبدوها كده ماشي، يعملوها زي قرص الجل، تجيب الواحدة كده اهو وتفضل تلف بقى كده اهو، تعملها قرص جل ملبلب كده اهو اهو، زي قرص الجل اللي ريحته ايه فايحة كده اهو، يطلعوا بيه اهو. انا بنطلع بشعر، نوقف طابور كده بالجل ونخرج بشعر، نبقى ملكة زمان يعني اهو. وبكده يا ولاد نبقى اني اعلى صيحات الموضة اهو، ولا كوافير يا ولاد ولا اي حاجة اهو، من غير كوافير ومن غير تعب ومن غير مجهود، صبع رش واحد وقلم كوحي اهو،
وحته ورقه هتعملي بيها ضوافرك اهو. مالي زي الجمر، انا رايحه دلوقتي مشوار يا اولاد، رايحه اجيب شويه حاجات اهو، رايحه نتفسح مع جوزي ونجيب شويه حاجات. يلا بقى مع السلامه يا حبايبي، غدا نلقاكم مع مكياج اخر او اي حاجه اخر او اي بلوط اخر. يلا يا حبايبي مع السلامه، الى اللقاء. جود باي جود باي جود باي جود باي.